السلام عليكم الشباب. كي دايرين بخير؟ نتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. Aujourd'hui on va voir un système qui s'appelle un système de freinage. غادي نبداو ان شاء الله بالبريزونطاسيون. في البريزونطاسيون غادي ندير واحد ليدونتيفيكاسيون ديال لي بيس ولي كومبوزون اللي كاينين في السيركوي دو فريناج، وغادي نشوفو لومبلاسمون تاعهم في الطوموبيل. غادي نشوفو عاوتاني، المهم غادي نحاولو نطرقو لي زيتاب اللي غادي نشوفوهم في هاد الكور ان شاء الله. غادي نبداو بلي كومبوزون كيما قلنا. لي كومبوزون كاين عندنا كيما كنشوفو هنايا في الشيما قدامنا اللي كاينه الفوق. كاين عندنا لي ديسك دو فران ا ديسك. كاينين لي فران ا ديسك اللي فيهم كيما تنشوفو فيهم ديسك دو فران، وفيهم لي تريي، وفيهم لي بيستون، وفيهم لي فليكسيبل اللي جايبين ليهم الزيت. لي فليكسيبل اللي جايبين الزيت ليكيد دو فران. وعندنا واحد ميتر سيلندر اللي فوق منه واحد لا ريزيرفوار دويل، وعندنا سيرفو فران. السيرفو فران هو اللي كيدير لينا واحد لاسيستونس. وعندنا لا بيدال دو فران. دابا كونديكتور فاش يوركنا على لا بيدال دو فران كي اكسيرسي لنا واحد لا فورس، هاديك لا فورس انسيفيزون باش توصلنا لا فورس لهادوك لي بيستون دو فران اللي كاينين في لي تري. دونك اللي خصنا واحد الحاجه اللي بدينا لاسيستونس اللي هي ياش اللي هي سيرفو فران. السيرفو فران تيدينا واحد الدور ديال لومبليفيكاتور، يعني كيضاعف لنا القوه ديال الكونديكتور. وعندنا هادشي بطبيعة الحال اون افون. اون اريير كاين عندنا هنا كيما تنشوفو في الشيما عندنا ديسك اطامبور، وبيناتهم كاينه واحد لابيس كتسمى ليميتور دو فران. هذاك ليميتور، هاد لابيس كلهم غادي نطرقو لهم ان شاء الله اون ديتاي. دابا حنا كنديرو بريزونطاسيون باش نتعرفو على السيركوي. هاد لابيس تاع اللور اش كدير لينا؟ كتريبارتي لنا بين الفران تاع اللور من القدام. كما كنعرفو الرويد ما تيتبلوكاوش هنا بربعة قد بنفس الجهد، هما كيتبلوكاو في نفس الوقت ولكن ما تيتبلوكاوش هنا بنفس الجهد بنفس لا فورس. بحيث الا بلوكيناهم بنفس لا فورس شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع بحال الموطور فاش كتكابري، غادي يولو الرويد تاع الفران غادي يفرانيو بالجهد. حيت علاش؟ لهم واحد البوا. كاين الموطور فيه واحد لاشارج كبيره، واحد لاماس. دونك هذاك بحال قلنا هذاك الرويد ديال اللور غادي بحال بيتهزو بهذاك لا فورس تاع الفريناج. داكشي علاش كنديرو رويد اللور كنعطيهم واحد تنكسيسيو ليهم واحد الفريناج كتر من القدام. هذاك الشيء هو اللي كديرو ديك لابيس اللي قلنا كاينه ما بين دوك لي جوج ديال لي طامبور اللي كاينين اللور. غادي نبداو دابا بديفينيسيون ديال السيستيم دو فريناج. On entend par système de freinage l'ensemble des éléments permettant de ralentir ou de stopper le véhicule suivant le besoin du conducteur. كما قلنا هنا في الديفينيسيون ان هاد السيستيم هذا وهاد لونسومبل دي زيليمون، يعني هاد المجموعه ديال لي بياس كيسمحوا لينا باش نديرو واحد الغالونتيسمون او لا نستوبيو الفييكول. يعني شنو هو السيستيم دو فريناج؟ عنده جوج الادوار فقط. عنده اما كيدير واحد الغالونتيسمون، يعني كيدير واحد الغالونتيغ، يعني كيبطئ لينا من السرعه، يعني كيبدا ينقصها بشويه او لا كيستوبي كاع الطوموبيل، يعني كيحولها ليطا ديموبيليزاسيون، يعني الطوموبيله كتوقف كاع بمره. هنايا غادي نشوفو فونكسيونمون جلوبال. غادي نديرو واحد القضيه هنايا الدراري، تحاولوا تاخذوا واحد ورقه وستيلو ولا دفتر وستيلو باش تكتبوا دوك لي نوت. اون فا بروني ان بلوك نوت pour noter les choses qui existent juste dans l'explication. عندنا وبالنسبه للدراري تترادويو عاوتاني يكتبوا دوك لي مو تكنيك، كتبوا التراديكسيون تاعهم. وطبيعة الحال هذاك الشيء غادي يبقى بيناتنا واحد التواصل باش اللي ما فهمتوهاش غادي تسولوا عليها وان شاء الله غادي نشرحوها باذن الله اون ديتاي. وهنا مازال ما دخلناش للكور، هنا هادشي بريزونطاسيون غادي نعاودو نكرروها، نعاودو نقراو ديفينيسيون. قلنا ديفينيسيون انه تيبين لينا ان السيستيم دو فريناج عنده جوج الادوار، عندنا تيدير غالونتيغ اولا يستوبي لنا الفييكول. هنا فونكسيونمون جلوبال غادي نحاول نشرح لكم هاد الشيما كيفاش تقرا. ما عرفتش واش شفتوها مع اساتذه اخرين ولا لا. المهم هاد الشيما كيفاش نقراو، غادي نبداو من التحت. هذيك الخط التحتاني غتحاولوا ديروا بحال هاد الشيما، ولكن ديك الكتابه ما تكتبوهاش. غنحاولوا نرسموا هاد الشيما بحال في الدفتر عندكم. on va dessiner comme ce tableau dans votre bloc-notes mais sans écrit les titres. عندنا لو تيتر تيكون هو اللي لتحت اللي هو سيستيم دو فريناج،
وتيكون ديفينيسيون ديال سو تيتر هو تيكون في الوسط اللي هي موديفيكاسيون لا فيتاس دو فييكول. يعني هذا هو الدور تاع السيستيم دو فريناج، هو الموديفيكاسيون ديال لا فيتاس دو فييكول. عندنا في لاغوش تيكون عندنا لي زيليمون دونطري اللي هما لينيرجي سينيتيك، وعندنا لا فيتاس انيسيال كيما كنشوفو فيتاس انيسيال قدامها واحد لا فليش اون غرا. دونك هذاك الفيتاس انيسيال هو واحد العامل تاع واحد لونطري اللي هو تري امبورطون بارابور لينيرجي سينيتيك. لينيرجي سينيتيك قدامه واحد لا فليش اللي هي فان. عندنا في لي زيليمون دو سورتي عندنا فيتاس، قلنا الفيتاس ديمينيي دونك يدخل واحد الفيتاس انيسيال وكتوقع عليه ديك الموديفيكاسيون د لا فيتاس دو فييكول تيخرج لينا واحد لا فيتاس ديمينيي. وعندنا واحد لينيرجي سينيتيك حتى هي تترونسفيرما لينا لواحد لينيرجي كالوريفيك. هاد الترانسفيرماسيون كيدير لنا السيستيم دو فريناج و تدخل بواحد العامل ديال الفروتمون اللي تيوقع، الفروتمون اللي هو الاحتكاك. يعني ديما الطابلو كيفاش نقراو تيكون عندنا لو تيتر لتحت والديفينيسيون في الوسط، تيكون عندنا لي زيليمون دونطري تيكونو في اليسار، لي زيليمون دو سورتي تيكونو الفوق، وتيكون عندنا في لي سورتي تيكون عندنا لي سورتي تيكون عندنا حتى دوك الحوايج اللي هما دي شوز بيردو اللي ما كنستافدوش منهم، مثلا ليزيوغ انرجي كالوريفيك اللي هي حراره ما كنستافدوش منها، عندنا ليزيوغ اللي هو التاكل باش نستافدو منه ما كنستافدو منه والو، ولكن تنكتبوه. علاش نكتبوه؟ باش يبقى عندنا في لي بروجي دو فيتور باش نحاولو نستافدو منهم من بعد. وفعلا هاد الانرجي كالوريفيك دابا نوصلو ان شاء الله الى وصلنا باذن الله للهيبريد، تلقاو بان هاد الانرجي كالوريفيك وين كنستافدو منها وكتحول لنا لواحد الطاقه، لواحد الانرجي اللي هي الانرجي الكتريك، وكتعاوننا في لا شارج دو موتور. المهم هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه في الكور ديال الهيبريد. الفوق تيكون عندنا لي زاكسيون اولا لي فاكتور، يعني العوامل اللي كيفيكتيي في لو سيستيم دو فريناج. هنا بالنسبه للطابلو اللي كتبتو نتوما اللي درتوه وقلنا ماليش تكون فيه الكتابه. Pour le tableau qui a dessiné déjà, qui a écrit les entrées autrefois, qui a écrit les entrées dans le gauche et les sorties en droit et deux titres en bas, et au milieu on a écrit la définition, et au-dessus il y a écrit les facteurs. Dans les facteurs de ce système de freinage il y a action du conducteur, ديك لاكسيون دو كونديكتور، يعني ديك الحركه اللي يديرها الكونديكتور اللي هي بيكسيرسي لينا على بيدال دو فران. وعندنا الانرجي ميكانيك اللي هي هذيك لاكسيون اللي بيديرها الكونديكتور كتعتبر انرجي ميكانيك، يعني واحد الحركه ميكانيكيه اللي كيدير لنا الكونديكتور. وعندنا واحد الانرجي هيدروليك. الانرجي هيدروليك هي قلنا حنا عندنا هذيك لا فورس ديال الكونديكتور كتمشي لنا متر سيلندر اللي فيه دي بيستون، وهذوك لي بيستون كيعطونا واحد تيعطيو واحد لا فورس لهاديك الليكيد دو فران اللي، وبما انه حاجه فيها الزيت تتسمى هيدروليك. اي حاجه فيها واحد لا فورس فيها الزيت كتسمى هيدروليك، بحال اللي كتكون في لي فيران، بحال اللي كتكون في لي زامورتيسور. هادشي اللي كاين هنا. عندنا غادي ندوزو على واحد المساله اللي هي لي كالكول. نتمنى يكون ان شاء الله فونكسيونمون جلوبال. هاد الفونكسيونمون جلوبال راه تيكون في جميع لي كور، ما تيكونش في السيستيم فريناج. اي درس باغي تلخصو مثلا موتور تيرميك ولا اي درس باغي تلخصو كدير فونكسيونمون جلوبال وكتسمى A0، وكاينه A1 وهداكشي اللي تشوفو من بعد. المهم هاد A0 هي فونكسيونمون جلوبال، فاش تبي ديطايي سيركوي كتزيد ديطايي ب A1 وكتزيد تكمل. المهم دابا نتوما حاولوا تعقلوا على فونكسيونمون جلوبال A0، وهكا تيكون. مثلا انت بغيت تلخص درس الراس كتحاول تقادو بحال هكا، كدير لي زونطري ولي سورتي ولي فاكتور وكدير لي تيتر وتدير واحد ديفينيسيون، وهذا هو الطابلو. دونك غادي نحاولوا دابا غادي ندوزو لي نوسيون دينيرجي سينيتيك. هاد الانرجي سينيتيك هو داك الجهد، باش ديك الجهد اللي جاي به طوموبيل وبهاد الفراني كتعطينا واحد الانرجي سينيتيك. هاد الانرجي سينيتيك كنكالكيليوها من طبيعة الحال. غادي نحاولوا الكالكول غادي ندوزو عليه دابا، ولكن غادي نديطايوه ان شاء الله. نقدروا نديطايوه في الدرس في الكور الثاني، اولا نقدروا نخلوه في الاخر تاع الدرس اللي غادي نكالكيليو فيه لا ديستونس داغي، وغادي نكالكيليو فيه لا ديستونس فريناج، ونشوفوا فيه هذيك اللحظه اللي كيوقع فيها اللي كيدير لنا الرياكسيون دو كونديكتور، يعني اللي كيشوف فيها واحد لوبستاكل تيبي يدير لو فريناج. هذاك الشيء نشوفو ان شاء الله اون ديتاي. المهم دابا نحاول ندوزو على واحد الشكل سطحي. هنا عندنا داك ان فييكول اون موفمون بوسيد اون انرجي ابولي انرجي سينيتيك، يعني اي فييكول كتكون في واحد وضعيه حركه اللي هي اون موفمون بوسيد، يعني كدينا واحد الانرجي اللي هي كتسمى انرجي سينيتيك.
elle est fonction de la masse du véhicule, يعني la masse ديما في الفيزيك dans la matière physique signifie le poids dans le caractère M. ديما كنرمزو للpoids de M. هذيك M ça veut dire la masse du véhicule et la vitesse du véhicule. La vitesse du véhicule ديما كنرمزو لها ب V. وهنا راه تيكون عندنا V signifie vitesse du véhicule en mètres par seconde. هما كاتبينها تما. وعندنا M signifie la masse du véhicule en kilogrammes. وعندنا ال EC اللي هي l'énergie cinétique وكتكون l'unité ديالها en joule. دونك إلا درتي مثلا لا ماس باغ لو غرام راه ميمكنش تحكم عليها انها بالجول، يعني راه ما درتيش داكشي هو هداك. دونك ضروري ملي كيعطونا دي دوني، ملي كيعطونا في اكسرسيس دي دوني كيعطونا المعطيات، ضروري نحاولو نترونسفيرميو لي زونيتي، ضروري كنديرو الكالكيل باش نحاولو نحصلو على داك لي زونيتي. مثلا عطاونا الغرام خصنا نضربو في 1000 باش نحصلو على، خصنا نضربو في العكس، يعني نقسمو على 1000 باش ناخدو الكيلوغرام. مثلا عطاونا كيلومتر، دونك خصنا نضربو في كيلومتر، نضربو في 1000 باش نحصلو على المتر. وهذا عطاونا عاوتاني بلوغ، غالبا شي يعطوك كيلومتر بارول، كنعاوتاني نقسمو على 3600 3600 باش نحصلو على السكوند. ضروري باش هاديك او تكون لونيتي تاعها هي الجول. دونك بوغ ريدوير سا فيتيس، يعني ملي باش نقصو حنا لا فيتيس باش نقصو منها، il faudra absorber une partie de cette énergie. يعني ضروري خصنا absorber، يعني خصنا نمتصو واحد الجزء من بارتي من هاد الانرجي هادي pour s'arrêter وباش نوقفو كاع. il sera nécessaire de absorber complètement. يعني إلا بغينا نقصو وبينا نديرو غير الغالونتيسمون، خصنا نابسوربيو اون بارتي، يعني واحد شويه من هاديك الانرجي سينيتيك هي اللي كنلعبو عليها باش نقصو. ولكن إلا بغينا نوقفو كاع ديفينيتيفمون كاريمون بغيتي توقف، خاصك il faut obliger باش absorber complètement، يعني خاصك تحيد داك الانرجي سينيتيك كلها، يعني خاصها تولي انرجي سينيتيك est égal à zéro. Pour en conclusion, le système de freinage doit dissiper l'énergie cinétique en la transformant en chaleur. يعني قلنا هاد لو سيستيم دو فريناج doit dissiper l'énergie cinétique، يعني كيدير لنا واحد العملية تاع التبديد تاع الانرجي سينيتيك اون لا ترانسفورمون. باش كيفاش كيدير لنا بواحد لا ترانسفورمون، يعني بواحد التحويل لا شالور، كيحول لنا شالور. وهاد لا شالور هي كتسمى انرجي كالوريفيك، هي واحد الطاقة حرارية. هنا عندنا ليجيسلاسيون غادي نحاولو نقراو ندوزو عليه بعجالة. المهم تيبقى غير النوط تبقى ناخدوها. عندنا قالك tout véhicule automobile doit être pourvu d'un dispositif de freinage principal ou freinage de service. Le freinage principal ou freinage de service doit, la commande est constituée de deux circuits indépendants. هو تيكون عندنا بواحد جوج ديال لي سيركوي مستقلين انديبوندون، مستقلين، سوا تيكون مستقل القدام على اللور، سوا تيكون اون اكس. داكشي تا هو اللي نشوفو ان شاء الله اون ديتاي. المهم هاد فريناج دو سيرفيس هو اللي تيكون بالزيت، هو فريناج برينسيبال هو اللي تيكون يعني عادي كنعرفو كاملين، تيكون غادي لي بيستون القدام وتيكون غادي لي طامبور اللور. وعندنا دو فريناج سكوندير ou freinage secours dont la commande doit être indépendante de celle du frein service. يعني هاد الفريناج سكور هو تيكون مستقل عاوتاني على الفريناج سيرفيس. وهاد الفريناج سكور تيخدم لنا اون كا ديرجونس، يعني منين كتكون نتا مثلا وقع لك واحد لافويت ولا مثلا مبقاش خدم لك السيركوي كيف ما كان، كيف ما خصو يكون. فريناج سكوندير يعني بحال نقدروا نقولوا واحد الفريناج ديرجونس، واحد الفريناج اللي تيكون لنا هو سي با لو مو تكنيك فريناج ديرجونس، سي مي هي واحد، هي كيما نقولوا واحد التعبير قلنا هي باش نفهموا شنو هو الفريناج السكور. هو واحد تيخدم لنا فواحد لوكا ديرجونس، يعني واحد حالة خطر. وعندنا فريناج دو ستاسيونمون. هاد الفريناج دو ستاسيونمون يعني بسميتو غادي نعرفوه، يعني ستاسيونمون يعني فاش غادي نوقفوا باش نتاولو ايموبيليزيو لا فواتير، كيخدم لنا الفريناج دو ستاسيونمون يعني بيرميتون لو مانتيان سمحوا لي على الديرونجمون. قالك de frein de stationnement permettant le maintien à l'arrêt de véhicule en charge. يعني هو اللي كيسمح لنا اننا نديرو هذاك لا مانتيان داغي، يعني تنوقفو الفييكول اون شارج، تكون اون شارج sur un pont
ascendante ou descendante de 18%. يعني في واحد الطوموبيل تنحاول نوقفوها واخا تكون مثلا في هبطة أولا في طلعة، يعني في واحد لابونت أولا في نزلة أولا في تكون نيت بلا، تنوقفو الطوموبيل بهاد الفخان ستاسيونمون هو اللي تنقولو ليه حنا الشائع فخان أمان، هو تنكونو فران أمان تنوقفو لا فواتير. وتلقى واحد ديسيليغاسيون مينيمال ديفيني باغ لا ليجيسلاسيون. نحاولو نزومو شوية باش نقراو الطابلو. عندنا فواتير بارتيكولي وعندنا فييكول يوليتير ليجير، اللي هي عندنا واحد فييكول بارتيكولي يعني واحد الفواتير اللي هي ديال الخدمة، وعندنا فييكول يوليتير ليجير اللي هي واحد السيارات الخفيفة. كاع أغلبية السيارات اللي كنشوفوهم في الزنقات لوغان ميغان المهم كاع لي فواتير اللي كنعرفوهم حنا في الزنقة يتسموا ليجير يعني سيارات خفيفة. وكاين عندنا دي تيب دو فواتير ان شاء الله دابا نحاول نطرقوا لهم شي الا لقينا لهم شي وقيت، نشوفوا البيكوب ونشوفوا لي فواتير يوتيليتير اللي هما ديال الخدمه. يوتيليتير كنا بحال قلتي مثلا البارتنير وكونغو هذاك التيب هو كيتسمى يوتيليتير، ولا جا هما خفيفه. وكاينين لي بيس وكاينين لي بيكوب وكاينين المهم هداكشي ان شاء الله الا لقينا لهم شي وقيت غادي نحاولوا نهضروا عليهم. عندنا سيدي ديسبوزيتيف برينسيبال اللي هو عندنا فران دو سيرفيس، وعندنا ديسبوزيتيف دو سكور اللي هو قلنا فران سكور، وقلنا فران ستاسيونمون تا هو راه هضرنا عليه. وهنا تيبين لك تيقولك 5.5 متر بار سكوند كاري بالنسبة للفواتير بارتيكولي وبالنسبة للديسبوزيتيف. المهم الطابلو راه شارح راسو راه باين. غادي ان شاء الله غادي نتوقفو هنايا. قبل ما نتوقفو تفكرت واحد القضية، غادي نحاولو ندويو على السيركوي دو فريناج. نحاولو نبريزونتيو الكور دابا بريزونتينا السيركوي ديال الفريناج. ان شاء الله نتمنى تكون وصلت لكم واحد بروميير ايدي، واحد الفكره اوليه انيسيال، يعني واحد ليدي انيسيال على كيفاش هو السيركوي، تاخذوا واحد المعلومات اللي هي سطحيه باش تفهموا شنو هو السيركوي. المهم دابا ان شاء الله تعالى هو هذا السيركوي يتسمى السيركوي برينسيبال. عاد غادي نشوفوا لي تيب ديال لي تخيي كيفاش دايرين لي هما موبيل، المهم كاع لي تيب ديالهم. غادي نشوفوا اللور مثلا تيكون عندنا ديسك فران ا ديسك كاين اريال، وعلاش داروا لي طامبور اللور ما داروش من الاول لي فران ا ديسك، وشكون فيهم اللي افيكاس على الاخر. علاش الشركات تيشوازيو طامبور وما تيشوازيوش فران ا ديسك بالنسبه للاريال. شنو هما التحديات اللي لقينا، شنو هما لي زوبستاكل اللي لقينا في شنو هما لي بوزوان اللي كانوا عندنا. سي با لوبستاكل، شنو هما لي بوزوان اللي كانوا عندنا باش حنا خصنا ايفوليو ونديفلوبيو هاد لي سيركوي باش نواكبوا هاد السرعه. مثلا من الحوايج اللي كانوا عندنا السرعه تاع الطوموبيل تزادت بزاف. سي لا فيتاس دو فواتور الي تري اوغمون بارابور لي زونسيان فواتور. يعني كنا في لي زونسيان فواتور كوم الار 4 رونو ار 4 ولا ار 12 او المهم لي زونسيان فواتور 2900 لي فواتور كانت يمشيو ب 60 كيلومتر باغ اور 70 كيلومتر باغ اور jusqu'à 80 km par heure. Par contre, les voitures actuellement, elle est dépassée 200 km, environ de 200 km. La plupart des voitures légères. اما بطبيعه الحال الفواتير ديالي راه ما تكونش عندهم واحد لافيتاس كبيره، حيت هما مديرين على الكوبل ومديرينش على لافيتاس. هادشي بطبيعه الحال تكون شدو في الموتور تيرميك. تعرفوا شنو هما علاش شنو الفرق بين تنبغوا الكوبل وانت كنبغوا لافيتاس. المهم هنايا تنعرفوا التحديات اللي عندنا. داكشي علاش حنا اضطرينا اننا نديرو واحد النوفو تكنولوجي اللي هي درنا لابيس. لابيس اللي هو ما كيمنع علينا اللي هو اونتي بلوكاج دو رو، هذا هو الابريفياسيون ديالو. لابيس هو كيمنع علينا من لي بنو لي ديسك ما يوقعلهمش هذاك البلوكاج. دونك لي بنو فاش يوقع لهم داك البلوكاج تيولو تيمشيو مع الارض، تيغليسيو لنا مع الارض. عفوا. هادشي علاش درنا هاد لابيس. بالنسبه لو اس بي درنا على قبل مثلا فاش دير واحد الكود فولون في لي زونسيان فواتور كانت تهرب بك طوموبيل، كانت الي ديريجي فيغ دي كوتي دو روت. ولكن دابا لو اس بي تيحاول يعاوننا في الجيستيون دو فواتور بوغ غارونتي باش نسوفغارديو داك التراجيكتوار ديالنا نبقاو محافظين عليه. هادشي اللي كاين، وغادي نحاولوا ما امكن ان شاء الله تعالى الا بقينا الوقيته غادي نشوفوا اخر
تيب ديال الفريناج اللي كاين دابا وعلاش دار حتى هو. المهم اي حاجه درناها غادي نحاولوا ما امكن نعرفوا علاش درناها وعلاش ما خليناش هاد السيركوي برينسيبال كنشوف فيه دابا. المهم هادشي اللي كاين غادي نحاولوا نعرفوا انواع تاع الزيت اللي كاينين، يعني دوت 4 دوت 3، وباش كنعرفوا شنو الزيت اللي نديرو في الطوموبيل وشنو هو لا دوغي، بحيث اي زيت كيما بتكون عندها واحد لا دوغي في تاعها ما خصهاش ديباسيها. اشنا هي ديك لا دوغي دو في، ونعرفوا الكاركتيرستيك ديال دويل دو فران كيت دو فران، ونحاولوا نعرفوا شنو هما الانواع ديال لاسيستونس اللي كاينين. المهم شنو نحاولوا نعرفوا شنو هما لي ديفو اللي كاينين في هاد السيركو، شنو هما لي ديفو تيوقعوا فيه. نحاولوا نعرفوا اوسي، نحاولوا نعرفوا شنو هما لي الحوايج اللي نقدروا نستافدوا منهم في هاد السيركوي كما قلنا في الميثود ديبريد. نحاولوا ما امكن حتى هما نطلعوا واخا اطلاله سطحيه كيفاش الهبريد يستافد من الفريناج حاليا. كلشي هادشي غادي نشوفو ان شاء الله اون ديتاي. نتمنى منكم ان شاء الله تعالى ديروا واحد لوطو فورماسيون، يعني ديروا واحد تكوين ذاتي كومون، يعني غادي نحاولوا ندخلوا دي فيديو سور يوتيوب وغادي نحاولوا نشوفوا لا بي اس كومون فونكسيون، ونشوفوا لو اس بي اوسي لاسير اللي هو ما هضرناش عليه، اللي هو تيحاول الطوموبيل هادي ستابيليزي يعني في لو مومون فاش كنكونوا في واحد غودرون، واحد السول، واحد الارض اللي هي كتكون فيغ كلاسي اللي كتكون متجلجه اولا تكون نياج يعني طيح فيها الثلج. يعني تنحاولوا لاسيغ تيحاول بحال تيزيدنا مع ديك لاديغونس، ديك لاديغونس اللي هي بحال نقولوا دابا البنو تيعض في الارض، يعني لاديغونس دو بنو افيك لو سول. هادشي اللي كاين. نتمنى ان شاء الله ما يكون والو ما نسيناش في البريزونطاسيون، وكلشي هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه اون ديتاي. الا نسيت شي حاجه وما فهمتوهاش غادي نقولوها ان شاء الله في الجروب واتساب. مي فهادشي اللي شرحنا دابا وما اللي يتعلق بالبريزونطاسيون ما نحاولوش نسبقوا غادي نقصوا في الكور، ما يمكنش. غادي تحاولوا تبوزيو دي كيستيون مي دون البروميير كور، دون لا بريزونطاسيون دو كور، يعني فهاد الوقيته اللي كنتعرفوا فيها حنا على الكور وكنتعرفوا فيها على السيركوي صافي. هادشي اللي كاين. وحاولوا ديروا طو فورماسيون، حاولوا تقلبوا فيديوهات في يوتيوب كومون فونكسيون هاد لو سيستيم كيفاش يخدم شنو هما، حاولوا تجمعوا ماكسيموم ديال لي زانفورماسيون على هاد السيركوي.